حومتنا. الحصان 11 غير بعض. زين متزغريت، يزي متزغريت، يزي متزغريت، التزغريت اكثر من كسكسي. طلع داخل من هكا ولا عجالي مفشوشه بتاع ال ambulance، ولا حتى مدير وحتى مسؤول وحتى لا فوضى، لا خلاف كبير. وين المدير دي؟ وين المدير بتاع المستشفى؟ مسافة السكة. رجعنا تو مسافة السكة والدخله يوم الخميس الجاي والباش مهندس وشيخ شو اسمها فريدة، لا بنت العمده، لا فوضى، لا فوضى. سيد الرئيس فوضى. سيادة الرئيس، أنا مديرة المستشفى. سيادة الرئيس، نناشدكم يا سيادة الرئيس الانتخابات الرئاسية القادمة سنة 2046. 46. مرحبا سيد الرئيس، مرحبا بك. شكون انت؟ أنا الدكتورة نسرين سيد الرئيس. أنتم من عاد الاعتبار للسلك الصحي سيد الرئيس، أنتم الطبيب الأول، أنتم الجراح الأول، أنتم كل شيء الأول. كل شيء الاول، وباش نرجعوا للباش تمرق الاول، وباش نرجعوا معناها العرس نتاع احمد على بنت العمده، والعرس في العزبة نتاع شو اسمه الدكتور ماجد. لا لا فوضى، لا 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 ما يجيش. فوضى وكلام كبير. بسم الله الرحمن الرحيم. مش فما بربي حبيت نقول لك حاجة، رانا ما عندناش معدات جملة لهنا في السبيطار. عيب، معدات ما ثماش، وتجي معناها ممرضة جميلة وكذا وراح وكذا وتقول لك عيب. سيد وزير الصحة وتقول انا اعطي تعليمات، مجلس وزاري مضيق وواحد اخر ما ضيقناش وكذا، واعطينا صحيح ولا لا؟ نعم مضيق. وقلنا معناها في كل مستشفى معناها في نشره يكون مستشفى جامعي وكذا، وتجي معناها الموظفة وكذا. عيب عيب. وين التجهيزات؟ طيب وين التجهيزات؟ عيب سيد الرئيس، عيب. نحن على العهد سيد الرئيس. وين التجهيزات؟ تفضل تفضل توجيهاتك الحكيمة. جاتنا البارحة الصباح بعض التجهيزات. لا تو تقول لي الصباح وتقول لي كلام كبير وتقول لي كذا، فوضى. حق العشية تجهيزات تركب. نعم العشية. على الصباح. لا صحيح سيد الرئيس، بعثت كاتب دولة اشرف عليها بنفسه سيد الرئيس العشية. لا تو العشية والصباح وقت عمل، وقت ادارة، وقت كذا. لا بالك انا غلط. حقها في الليل، في الليل. اي سيد الرئيس، خلطت عليها، بعثت المدير ديوان وخلطت عليه انا حتى للصباح. يا ودي عيب، يا ودي عيب، ينزل في الفجر. نعم الفجر. ما يجيش كلامك سيد الرئيس. وفوضى وordinateur باش تقول لي انت وكلام كبير وكلام، لا ما يجيش. نعم سيد الرئيس، انا نحب نطمن سيادتكم اللي خدمتنا كلها في المستشفى بال ordinateur سيد الرئيس، وال ordinateur هو همزه الوصل ما بين المواطن واداره المستشفى. ايش اكون؟ حاسوب. توري نعرفها، تقول لي حاسوب وتقول لي آلي وتقول لي كذا، توري على الدرجة دي وقريت عندي دبلوم في الحكاية. اي نعم سيد الرئيس. يا ولدي ما يجيش، يا ولدي ما يجيش. تو شوف شيء معناها كبير وانا داخل معناها المستشفى وزيد معناها الاكلة يقولوا لي معناها كلها. سيد الرئيس، سيد الرئيس، انا نحب نطمنك سيد الرئيس، الاكلة صحية جدا سيد الرئيس. عندنا كل يوم اكله دسمة سيد الرئيس، عندنا البرودو وعندنا حتى شروب عاملين لهم فيتامين سيد الرئيس، dessert نعطيوهم. زيد نشوف تعطينا عينه، تعطينا حاسوب. نعم اعطونا، تعطينا حاسوب. الغالي سيد الرئيس، عندنا برودو باللحم سيد الرئيس، كل يوم هكا راه ندلوا مرضتنا ملاوينا سيد الرئيس. هكا حمر من وراني لحم. يا سعيد فيسع. نعم. عيب. شوية تفضل سيد الرئيس، تفضل سيد الرئيس. شوية ذوقك البنة سيد الرئيس، برودو باللحم. اللحم هذا فيه لحم قرد. جايبين طباخ من بلجيكا يا سيد الرئيس هذاك. وهضرب في اي مضوي، توكل على الله. باهي للشعب هذا مش لنا. الشعب هذا برودو، هذا سخون، هذا يشلحط معناها تقول طيب شليمون. فوضى، حزني وألمي كبيران. نعلمك جنابكم سيادة الرئيس وأن جميع المرضى في كامل تراب الجمهورية في بحبوح. لا ياسر حبوبة طلاب باش يجي يعمل فصيل وكذا، لا منير وصيف ولا يجي الاخر جرمانة ولا يجي الاخر، لا عيب، اعطوا الفرصة لجميع الفنانين الشعبيين. لا فوضى، كلام كبير وردينا. وهضرب هذه مش شوف هذا هذه بتاع الاذاعة. قالوا لي. حركة في عرس وكذا، اضرب بيك واضرب بيك. حط لنا ليلتك هذا النهار السعيد، ريتك قبل من 40. بارك الله فيك. اي ينصر. احكي لي. يعليك على من يعليك. يزي متوشحين، احكي كيفاش انت جيت تعب ياسر. اي جيت راسي يوجع فيا، وفي بالي باش يعطيوني حريبشه ولا اثنين ونروح، ويا اخي جاوك الطب الصغار اللي يتعلموا، قال واحد قصوا لها ساقيها، خزر له قال له لا قصوا لها يديها الاثنين. ايه واحد يقول لي تروح اليوم، الاخر يقول لي غدوه تتوفى يا سيد الرئيس. قالوا لها تتوفى. لا عيب، ما يصيرش. تفهم شو؟ عطيني numéro التليفون نتاعك. وحاجه كبيرة تستنفني. عندي ما نحكي لك، عندي ما نحكي لك. والله الدم. ربي يشفيك، ربي يشفيك. اوه لا لا لا، وجهك كلكم. سيد الرئيس. لا لا، تعب ياسر. شو الظروف اللي جابها السيد الرئيس؟ سيد الرئيس الحمد لله الظروف طيبة جدا سيد الرئيس. هذا جبناه باش يموت سيد الرئيس، احنا انقذناه، خصصنا له، جندنا له 8 فرق طبية سيد الرئيس، على ذمته ال 24 ساعة ال 24 ساعة سيد الرئيس، وهاك تشوف فيه ولا يطنطن خير مني سيد يا الرئيس. ودي طنطن انت. ما تنطنش. ها قالت طنطن. لا لا مش صحيح. كانت التنطين تو يطنطن ولا ما يطنطنش؟ دمغوني العرش نتاع التهامي ولد الزغلامي. هي. يا اخي العرش نتاعنا هي. تغشوا ياسر. على الزغلامي. هاي لا لا، العرش نتاعنا نحن. هي. هز السلاح. للتهامي. لو ودنا تهامي قلت لك العرش نتاعنا نحن هز السلاح ومشى العرش التهامي. ضرب الزغلامي. يا ودي لا انت الله على ابليس انا زغلامي. يا ودي فسر لي تو حكاية هي، تقول لي طنطن وانت تقول لي الزغلامي ضرب لا كلام كبير هذا، فوضى. لا افهمني سيد الرئيس. بالله بايجاز. وسع بالك معايا شوي. شو وسع بالي قيل هنا؟ شنو اللي صار بالضبط؟ قلت لك دار الكرتوش بيناتهم، فهمتني، بين عائلة الزغلامي والعرش نتاعنا نحن. يزي من الفوضى، يزي من العروشية، يزي من الكرتوش الحي، ما عنده حتى مبرر. شوفني سيد الرئيس، خلينا ندور لك هيك. باش تزيد تدور لي. باش ندور لك شوي. هاي قالت طنطن يا بنت. ها؟ أنا ماشي أنت تو هذايا قال. استنى فينا عندهم 5 minutes. الزغلامي. بالحسن. قلت لك هذوما راهم ساعات يصوروا وبعد ما يعدوهوش، المرة الأخرى جونا أنا غادي للدشرة يصوروا فينا غادي كينا على الكياسات وما عدوناش، ما لا تعمل مزية كلمهم يعاودوا يرجعونا باش يصورونا. لا لا لا، سيحاسبون. شكون هم هذوما يحاسبون؟ وبكل حزم. غلطوني. غلطوني الراجل الكبير والراجل القصير، هذوما حطيت فيهم كل ثقتي فغلطوني وسيحاسبون بكل حزم. افهمني عاد نكمل لك الحكاية. شنو؟ ما هو قلت لك في الدشره. اي وقت اللي عاودوا رجعوا. يفك علي عاد ما قلت لي بالدشره ربي يشفيك، تو جهدوا له 24 ساعة. لا هذا يحق 38 ساعة على 20 ساعة. ياسر ياسر. انا ماشيين من راجع تو نجي بين الدشره وبينك انت وبين بالحصن وبين هذه قلت لي ياسر عيب عيب. افهمني يا كلكم انت وجهك اصفر، اليوم تتوفى غدوه تتوفى، ان شاء الله ما تموتش عليدي ترسيلي ندفن فيك. سيدي يحيى تقابلوا غدوه الاربعاء مع صلاة العصر. انا ماشيين انا ماشيين. تفضل. ما حابش تسمعني. والله ثم فضاءات اجتماعية وثم كذا ثم ما عاد يصير التجاوزات. لا لا لا، شو هذه غدوه تصبح في بن قردان. اي نعم، غدوه تصبح في بن قردان. فهمت؟ ما يجيش هذايا، ما يجيش كذا، ضر رماد زيارات هذه، ضر رماد زيارات نهار كامل. كيفاش نعملوا؟ كيفاش حنا نعملوا؟ لازمنا هذا نعملوا معناها هذا politique وسياسة نتاع زيارات فجويه، بالك كيفاش نعملوا ترى؟ بالحسن وعماد يستناو وانت تقول لي politique. نعم بالحسن استنى. شنو نعملوا؟ شنو نعملوا؟ جايبني للبرود والمراة ساقيها مقصوصين ونهار كامل وانا واقفة والاخر مضروب وعروشيه ودرا شنو هكا، انا تجيبني للبرودو؟ اتا نعيشك عليه البرودو، تذوق فيا في البرودو، ليلى تذوق البرودو. OK يا ليلى هو ما يجيش عيب. يا ليلى يا ليلي يا مدام يا ليلونه، الراه تضربني كمينة فنرتاح من عمري ساكن عاني من كل صوب نحاول. كيفاش تقول؟ ندوح حد بصو بكل حزم. من كل حزم سيحاسبون.